موقف الواحد من الأقارب نومه يعني مش ثقيل، مزعج. الشخير. كنا مسافرين وسفرة حلوة يعني سفرة عادي، بس هو شخيرة لا إله إلا الله الصوت، يعني لدرجة احنا في المجلس يجون اللي جوا البيت يا أخي ايش فيكم؟ هذه واحدة، احنا اللي نايمين زي كذا والله ما ننام متأملة يا أخي اسكت. احنا نبغى ننام ما يحس. سبحان الله. يمين يسار نكب مويه خلاص هو يعني شغال، لدرجة قررنا ايش خلينا نطلعه بالسيب نسحبه هو الكنب وهو نايم. ايوه بشخيره بكل شيء في السيب برا وسكر الباب. صار يعني الصوت خفيف علينا وخفيف على اللي هناك جوا. ولا قام ولا الا الصباح تجي تفز تشرح له الموضوع كله. بس نومه عميق وبشخير شيء يروع يعني.